عليكم. كما غادي تشوفوا في هذا الفيديو، السيد فوزي القجع ما راضيش تماما على شنو صدر من الكاف، وان الجزائر عطاوها انذار فقط، وهنا غادي يكون استئناف ويقدر يوصلوا. قال كما قال في هذا الفيديو غتشوفوا حتى للطاس، لحقاش لا يعقل بتاتا انه يسكت على حق المغاربة كاملين، السب والشتم والعنصريه. وكما شفتوا في الافتتاح يعني كانوا نيشان، كما كنقولوا عينك باين، ديما جاب ديال المغرب. قال بان من حق المغرب ما قدرش انه تعذر عليه انه يشارك لاسباب، وبما ان المغرب ما يمكنلوش يشارك فالمشكل فين كاين في عند الجزائر، يعني الجزائر خصها عقوبات ماشي انذار. هانتوما غادي تشوفوا معايا الفيديو وغادي تحكموا معايا. اللي مسؤول على هذاك الاخلال الكلمة ولا بد تصدر في حقه العقوبات الضرورية والقانونيه اللازمة. مسالة ثلاثة، كاين المسالة نتاع الاعتداء العنصري على الجماهير المغربية العالمية، وإلا بقى فينا عرق واحد ان هاد القضايا بزوج دفاع على الوحدة الترابيه نتاع بلادنا وعلى الجماهير والسمعة والمكانة نتاع الجماهير المغربية، غادي نخليو داك العرق لهاد زوج القضايا باش تكون الامور واضحة، ما كاين لا محاباة ولا سي يتشمش ولا ما يتشمش. اللي بغى هاد الامور تكون يعني ما فيها السلاسة، ولكن حنايا كيف قلنا ودائما نخدموا في الاحترام التام، المسؤولية التامة، وبالعمل.